الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية الحمد لله الذي جعل في صيام شهر رمضان فرصة للتوبة والإنابة والطاعة والاستجابة، والصلاة والسلام على نبينا محمد خير البشر صلى الله وسلم وبارك عليه. وبعد، أيها الأحبة، فإن المسلم إنسان لا يعيش الحياة عبثا، بل إنه يحدد أهدافه من كل عمل يقوم به. قال الله تعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. وقلب المؤمن قلب موصول دائم بالله تعالى. عن أبي سعيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القلوب أربعة: قلب أجرد فيه مثل السراج يزهر، وقلب أغلف مربوط على غلافه، وقلب منكوس، وقلب مصفح. فأما القلب الأجرد فقلب المؤمن سراجه فيه نوره، وأما القلب الأغلف فقلب الكافر، وأما القلب المنكوس فقلب المنافق. عرف ثم أنكر. وأما القلب المصفح أو المصفح فقلب فيه إيمان ونفاق، فمثل الإيمان فيه كمثل البقلة يمدها الماء الطيب، ومثل النفاق فيه كمثل القرحة يمدها القيح والدم. فأي المدتين غلبت على الأخرى غلبت عليه، أخرجه أحمد. ولهذا المسلم والمسلمة يحدد هدفه من العبادات، فيعرف لماذا يعبد ربه ولماذا يحرص على رضا مولاه. فهو عندما يصوم يحدد هدفه وآماله وأمنياته من هذا الصوم. والمتأمل في آيات الصوم الخمس التي ذكرها الله تعالى في سورة البقرة، والتي يقول الله تعالى فيها: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. لهذا المتأمل في هذه الآيات يجد أن المولى تباركت أسماؤه قد حدد لنا الغاية والهدف من الصوم،
في نهاية كل آية من تلك الآيات، فختم الآية الأولى بقوله لعلكم تتقون، وختم الآية الثانية بقوله إن كنتم تعلمون، وختم الآية الثالثة بقوله ولعلكم تشكرون، وختم الآية الرابعة بقوله لعلهم يرشدون. ثم ختم الآية الخامسة بالتأكيد على التقوى عندما قال لعلهم يتقون. فكأن الله سبحانه وتعالى قد جعل التقوى والعلم والشكر والرشد من أهم غايات الصوم، ومن أولويات أو أمنيات، وكذلك أمنيات الصائم التي يتحقق بها هذه الأمنيات الخمس. فلهذا لا بد علينا أن نحقق هذه الأمنيات الخمس ونسعى في تحقيقها. فعلى المسلم أن يحرص على تعلم تلك الدروس من الصوم وغيرها من الدروس التي تؤكد أن مدرسة الصوم دروسها لا تحصى ولا تستقصى. وفقني الله وإياكم لصيام رمضان وقيامه إيمانا واحتسابا، وتقبل الله منا ومنكم، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. نشعل همما نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا، في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.